محاكمة التاريخ. ال AI يعيد محاكمة أشهر شخصيات البشرية. التاريخ دايما بيكتبه المنتصرين، ودي كانت أكبر مشكلة واجهتنا عبر العصور. تحيز، روايات ناقصة، وحقائق اتدفنت. لكن النهاردة في عصر ال ASI الحقيقة ما بقتش ملك الحد، بقى عندنا قدرة نحلل الماضي بشكل محايد وبدقة غير مسبوقة. والسؤال هنا، هل أبطال التاريخ كانوا عباقرة فعلا؟ ولا مجرد رواية اتكتبت بطريقة معينة؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بيكم في حلقة جديدة من سوبر AI ترندز. أنا دكتور مجدي سعيد. حلقة النهاردة بنفتح باب مختلف تماما، مش عن المستقبل لكن عن إعادة فهم الماضي بأدوات المستقبل. إزاي الذكاء الاصطناعي بقى قادر يعيد تحليل شخصيات تاريخية ويكشف جوانب ما كناش شايفينها؟ خلينا نبدأ الرحلة. لو حابب تعرف هل الذكاء الاصطناعي يقدر يحلل شخصيات تاريخية بدقة؟ وهل ممكن نكتشف أن بعض القرارات التاريخية كانت غلط استراتيجي؟ والسؤال الأهم، هل الحقيقة اللي اتعلمناها عن التاريخ كانت كاملة فعلا؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق. ويلا بينا نشوف الحلقة كاملة على يوتيوب. من الرواية إلى التحليل بذكاء. متابعينا الأوفياء، تحياتي. خلينا نفهم التحول بشكل أعمق شوية. زمان التاريخ كان بيتكتب من منظور بشري بحت، مذكرات شخصية، وثائق رسمية، شهادات من شهود عيان. لكن كل المصادر دي كان فيها عنصر مشترك مهم جدا، التحيز، سواء كان مقصود لخدمة فكرة معينة أو غير مقصود، ناتج عن رؤية محددة للأحداث. وده كان بيخلي التاريخ مش مجرد نقل للواقع لكن تفسير للواقع حسب اللي بيكتبه. لكن النهاردة مع ظهور ال AI والأوتوميشن المعادلة اتغيرت. بقينا نقدر نجمع كميات ضخمة جدا من البيانات التاريخية من مصادر متعددة، مكتوبة ومصورة وموثقة عبر فترات زمنية مختلفة. والذكاء الاصطناعي يبدأ يحللها بشكل متوازي، يقارن بين الروايات، يكتشف التناقضات، ويستخرج أنماط متكررة في الأحداث. مش بس كده، كمان بيربط الأحداث ببعضها حتى لو كانت في أماكن وأزمنة مختلفة. وده بيدينا قدرة جديدة تماما، مش بس نفهم ايه اللي حصل لكن نفهم ليه حصل وايه العوامل اللي أثرت عليه. وده بيقربنا من حاجة مهمة جدا، مش الحقيقة المطلقة لكن حقيقة أقرب للواقع، مبنية على تحليل شامل مش رواية محددة. وده تحول استراتيجي كبير، لأننا بننتقل من تاريخ يروى لتاريخ يحلل، والفرق بينهم هو الفرق بين الرأي والدليل. الذكاء الاصطناعي مش بس بيقرأ التاريخ لكنه بيشتغل عليه كأنه نظام بيانات معقد. كل شخصية تاريخية بتتحول لمجموعة من المدخلات، قرارات، مواقف، ظروف زمنية، ونتائج مترتبة على كل ده. النظام بيبدأ يجمع البيانات دي من مصادر متعددة ويرتبها زمنيا، وبعدين يدخلها في نماذج تحليل متقدمة زي behavioral analysis اللي بيحاول يفهم نمط التفكير والسلوك. هل الشخص ده كان بيقرر بعقلانية ولا تحت ضغط ولا بناء على قناعات شخصية قوية؟ الذكاء الاصطناعي بيعمل حاجة مهمة جدا، بيفصل بين النتيجة والقرار. يعني ممكن قرار يبان ناجح لكن كان فيه مخاطرة عالية جدا، أو العكس، قرار فاشل لكن كان منطقي في وقته. كمان بيقدر يقارن نفس القرار بس في سياقات مختلفة. لو نفس القائد اتحط في ظرف تاني كان هيقرر نفس القرار ولا كان هيغيره؟ وده بيدي رؤية أعمق بكتير، لأننا مش بس بنشوف الحدث لكن بنفهم منطق اتخاذ القرار. وده أهم من النتيجة نفسها، لأن النتيجة أحيانا بتكون مرتبطة بظروف خارجة عن السيطرة، لكن القرار هو انعكاس حقيقي لطريقة التفكير. وده اللي ال AI بيحاول يكشفه بدقة أكبر وبشكل أقرب للحياد من أي تحليل بشري تقليدي. نهاية الانحياز، هل العدالة الرقمية ممكنة؟ السؤال هنا مش بسيط زي ما باين. هل ممكن نوصل فعلا لتاريخ محايد؟ يعني هل هنقدر نقرأ الماضي من غير أي تحيز بشري؟ خلينا نكون واقعيين. ال AI بيقدم خطوة كبيرة جدا في الاتجاه ده، لأنه بيحلل البيانات بدون مشاعر وبدون انتماءات. لكن في نفس الوقت لازم نفهم نقطة مهمة جدا، الذكاء الاصطناعي بيعتمد على البيانات، ولو البيانات نفسها فيها تحيز فالتحليل هيكون فيه جزء من التحيز ده حتى لو بشكل غير مباشر. وده بيخلينا نوصل لفكرة أعمق.
إن ال AI مش بيخلق الحقيقة من الصفر، لكنه بيعيد تنظيمها ويكشف العلاقات اللي كانت مخفية. لكن رغم التحدي ده، احنا أقرب من أي وقت فات لفهم أكثر توازنا للتاريخ، لأننا بقينا بنقارن بين مصادر متعددة وبنحللها بشكل متكامل، مش نعتمد على رواية واحدة بس. وده بيقلل التحيز حتى لو ما منعوش تماما. وكمان ده بيفتح باب مهم جدا، إعادة تقييم التاريخ، مش بهدف الهدم لكن بهدف الفهم الأعمق. فهم إن القرارات التاريخية ما كانتش دايما صح أو غلط بشكل مطلق، لكن كانت نتيجة سياق معقد جدا من ظروف وضغوط ومعلومات متاحة في وقتها. وده بيخلينا نشوف التاريخ مش كقصة ثابتة، لكن كنظام ديناميكي قابل لإعادة الفهم مع كل أداة جديدة. وده هو جوهر العدالة الرقمية، إننا نحاول نقرب للحقيقة بأكبر قدر ممكن من التوازن والوعي. قصة تحليل قرار تاريخي. تخيل معايا السيناريو ده: قرار تاريخي مهم جدا اتاخد في لحظة حاسمة، وتم تقديمه عبر السنين على انه قرار عبقري غير مسار الاحداث. لكن لما دخل الذكاء الاصطناعي على الخط، الصورة بدأت تتغير. النظام بدأ يجمع بيانات من مصادر مختلفة: وثائق رسمية، مذكرات شخصية، تحليلات لاحقة، وقارن بين كل الروايات. وبعدين بدأ يحلل السياق: ايه المعلومات اللي كانت متاحة وقت القرار، ايه البدائل اللي كانت مطروحة، وايه النتائج المحتملة لكل بديل. وبعد التحليل اكتشف حاجة مهمة جدا: ان القرار اللي اتاخد ما كانش الخيار الوحيد ولا حتى الافضل. في بعض السيناريوهات كان في بدائل تانية ممكن تحقق نتائج افضل على المدى الطويل، لكن تم تجاهلها. ليه؟ بسبب ضغط الوقت، او بسبب تحيز شخصي للقائد، أو بسبب نقص في المعلومات المتاحة وقتها. وده بيكشف نقطة مهمة جدا: إن التاريخ أحيانا بيحكم على النتائج مش على جودة القرار نفسه. يعني ممكن قرار ينجح لكن كان فيه مخاطرة كبيرة جدا، وممكن قرار يفشل لكن كان منطقي جدا في سياقه. وده اللي AI بيحاول يوضحه، يفصل بين الحكم والنتيجة وتقييم القرار. وده بيخلينا نفهم التاريخ بشكل أعمق، مش بس أحداث حصلت لكن كعمليات تفكير معقدة اتخذت تحت ضغط وفي ظروف محددة. وده الفهم اللي ممكن يفيدنا فعليا في قراراتنا النهاردة. في النهاية التاريخ مش ثابت لكن قابل لإعادة الفهم، والذكاء الاصطناعي بيدينا فرصة نشوفه بشكل أعمق. سؤالي ليكم يا شباب: هل تثق في تحليل ال AI للتاريخ ولا تفضل الرواية البشرية؟ اكتب رأيك. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. وخليك سابق، خليك AI.